بزاف ديال البنات بزاف كيقولوا لي هدى partager معنا اللوينات اللي غتدخلي في التويبات. اهلا بنات، ça va؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا ان شاء الله في احسن الاحوال وبخير وعلى خير. بزاف ديال البنات بزاف كيقولوا لي هدى partager معنا اللوينات اللي غتدخلي في التويبات. انا هاد جوج تويبات هادو عندي هذا وعندي هذا، انا غن partager معكم هذا بنات. جوهره bleu marine كيف ما كتشوفوا، هاي راه مزوقه من هنايا، هادو رابطين لها بالصقلي كيف ما كتشوفوا معايا. هذا نقول لكم اللوينات اللي غيدخلوا معاه. الا بغينا ندخلوا معاه شي لوينات، كنهضر لكم على حسب انا الذوق ديالي. غندخلوا اول حاجة ال bleu marine اللي هو اللون ديالو، ياك بنات متفقين معايا؟ اللي بغات تدخل معاه شي لوين غتدخل ليا ال bleu ciel حيت كيجي مع ال bleu marine. اللي بغات شي حاجة مختلفة يعني على العادة تدخل ليا ال bordeaux. ال bordeaux كيجي مع ال bleu marine كيجي روعه كيف ما كتشوفوا معايا بنات. هاد اللوينات هادو كيجيو غزالين. ها هو ال bleu marine، شفتوا؟ ها انتم ها ال bleu marine، هاد اللوين هذا ال bleu ciel، وعندنا هاد البوردو. وما نسيتش طبعا هاد الصقلي هذا اللي عندي هنايا غادي نخدم له هذا، غادي نخدم له هذا، ندخل هاد اللون هذا ديال الصقلي على قبال هاد الشطيبات اللي هابطين ليها ديال جوهره اللي هو اللون ديالهم هو هذا. ها انتم بنات شوفوا معايا، شفتيهم هما هادو. انا à mon avis جوهره كتعجبني اللون في اللون، كيعجبني اللون في اللون، اللون في اللون كيجي خاطر. وندخل معاه هاد اللون هذا، ندخل مع هاد الصقلي، ها هو الصقلي اللي هو في اللون ديال الثوب. ولكن ما فيها باس، اللي بغات تدخل ليا ال bleu ciel تدخل ليا ال bleu ciel، اللي بغات تدخل ليا البوردو تدخل ليا ال bordeaux. OK بنات ندوزو هاد اللون هذا الخرشوفي. الخرشوفي يا بنات، على الخرشوفي، الخرشوفي يا بنات crêpe de soie كيف ما كتشوفوا راه طايح غزال فنيون. باقي ما فصلتهمش يا بنات، كن partager معكم قبل ما نفصلهم. راه فيه واحد الخويطات مسلكين، ها هما بلاتي نقرب لكم. كتشوفوا بنات ها هما واحد الخويطات مسلكين، ها هما هابطين حتى هو تقريبا بهذا اللون هذا ديال هذا، ها هو داخل فيه هذا، ولكن تا هو جبنا له اللوينات ديالو. طبعا اول حاجة كنمشي لها هي اللون في اللون، كنمشي انا ديما اللون في اللون. شوفوا لي بنات الجمال ديال هذا اللون في اللون كيفاش كيجي روعه، راه كيجي top. ها انتم اللون في اللون، ها هو اللون في اللون. كنحاول باش تبان لكم في الكاميرا مزيان. اللي بغات تدخل ليا شي لون مختلف غتدخلي طبعا الزيتي vert olive، راه خارج دابا tendance في 2026 vert olive. شوفوا بنات كيفاش كيجي top. واللي بغات تدخل ليا شي لون يبان épanoui يبان زوين، غتدخلوا ليا هاد اللوين هذا اللي هو ياجوري مفتوح كيجي مع هاد اللوين. ها نتوما بنات شتي هذا غيبينو، هذا غيبان بالنسبة للبنات اللي كتبغي شي لون يبان. بالنسبة اللي كتبغي اللون في اللون هذا غيجي top، هذا غيجي روعه. ها هو بنات انا كن partager معكم كلشي، اي وحده اي لون عجبها هو هذا. وفينا هو هذاك هذا وهذا، هذا طبعا راه اللون ديال هذا المسلك هذا، ها هو اللي كيبان لكم هنا، شفتوه؟ ها هو راه ما كيبانش مزيان حيت باقي ما مخدومش، باقي ها هو اصلا هو ناقص حتى في la réalité ديال التوب، يعني بلا فيديو جاي ناقص، ما جايش plus attirant بزاف. ها انتم شفتوا بنات هاد اللوين راه ديالو يجي ليا مع هذا، ها هو. اللي بغات تدخل ليا شي لون اللي يكون في ال dégradé ديالو هو الزيتي، ها هو الزيتي يا بنات كيجي زوين كيجي top. ها نتوما شفتوا معايا كيجي غزال. اللي بغات تدخل ليا شي لوين épanoui شي حاجة اللي تبان دخل ليا هذا، pardon دخل ليا هذا بنات. شوفوا ليا هذا، ها هما ثلاثة د اللوينات كيجيو فنين. التويب كيزلق بزاف داكشي ما قدرتش نثبت هاد الشعيبات هادو. ها نتوما بنات شفتوا ليا دابا كيبانوا مزيان، شفتوا هذا كيجي غزال. ولكن انا الذوق ديالي راه هو هذا، ها هو الذوق ديالي. بالحق انا غادي نوريهم. La cliente غنوريهم هاد اللوينات هذا وتختار هي اللي بغات. ها نتوما انا الافضل نخدم هذا مع هذا، نزوقو بهذا. شفتوا بنات؟ وهذا كيف ما وكاين هذا وهذا كيف ما وريتكم قبيلة، ها هو. وهذا نفضل نخدمو بال bleu marine ونفضل نخدمو بهذا ديالو، ولكن تخدميه ليا بالباج. هذا راه قبيلة ما عرفتوش فين كان طايح ليا. تخدميه ليا بالباج ولا تخدميه ليا بال bleu ciel، ها هو ال bleu ciel، وتخدميه ليا بالبوردو. ها نتوما شفتوا بنات؟ هنا غيبان لكم ها هما هاد اللوينات كاملين غيجيو غزالين. نجيبو هاد ال bleu ciel ها هو، وما نساوش الارض ديال الثوب ها هما. شفتوا بنات؟ ها كيبانوا دابا مزيان. صافي بنات، انا قلت ضروري ن partager معكم اللوينات. بالنسبة للبنات اللي كيبغيو هكا اللوينات وكيحيروا في اي لون، كفاية انك تخلي لي في commentaire اعطيني اللون اللي بغيتي وانا نجيب لختي اللوينات نرومهم لك ونعطيهم لك. OK، اللي حارت في شي لون تصيفطوا ليا، مرحبا، في commentaire تقول لي اللون مثلا اللي بغات وانا ندير لختي اللوينات. OK، يلا بنات، ما تنساوش اللي ما دايراش abonner دير معاها abonner باش ديما نبقى ن partager معكم بحال هذا الشكل هذا. واللي عجبها la vidéo دير j'aime، OK، دير like ودير abonner. يلا تهلاو ليا فراسكم بزاف، ان شاء الله حتى شي تويب اخر.